Oxydation des métaux. Oxydation de fer. يعني شنو كنقصدو بالاكسيداسيون دو فير؟ يعني اكسدات الفلزات شنو كنقصدو به؟ يعني تكون الصدى، يعني لا فورماسيون دو لا روي. دونك كاين لا فورماسيون دو لا روي. لا روي هو الصدى باللغه الفرنسيه على الحديد. الحديد كيتصدى، وغادي نشوفوا شنو هما كيل سون لي كونديسيون de formation de la rouille ou bien les facteurs de formation de la rouille. هما l'air et l'eau. Ça veut dire l'air humide. رطوبة يعني الهواء. الهواء شفتو ذاك العام بلي انه سي ان ميلانج فيه ديوكسيجين وفيه ديازوت. Donc le gaz qui réagit avec le fer هنا هو le dioxygène. Voilà. Donc c'est une شنو هو l'oxyde شنو هو لا روي اللي هو الصدى، يعني عنده السمية تاع لا روي، السمية ديالو المتداولة يعني اون فرونسي، لكن عنده السمية ديالو كيميائية كيتسمى أكسيد دو فير 3. شنو هي لا فورمول chimique ديالو؟ هي Fe2O3. Fe هو le symbole d'atome de fer, O هو le symbole d'atome d'oxygène. هنا عندنا 2 ça veut dire 2 ديال Fe و 3 ديال O. عقلوا ديما كنصبحوا جوج على 3. Le bilan de cette réaction. L'oxydation de fer, c'est une réaction. Là, on a une réaction qu'on a brûlé un bilan, bien une équation chimique. Qu'est-ce que l'équation dit? Il y a 2Fe plus 3O2 كتعطينا 4Fe2O3. شنو عقلوا Fe كنكتب Fe زائد كندير O2 كندير سام كندير Fe2O3. كنبدا من هنا 2 3 4 باش تكون l'équation bien équilibrée. يعني مكتكونش فيها شي غلط. لا روي شنو هو لا روي؟ يعني الصدى. La rouille est une couche poreuse, perméable à l'air et l'eau. Ne protège pas le fer contre la corrosion. يعني الصدى عبارة عن طبقة مسامية يعني فيها ثقوب يدير بحال البونج. perméable يعني نفاذية أو منفذة كتسمح الهواء يدوز وحتى l'air. Ne protège pas le fer contre la corrosion. ما كتحميش الحديد من التآكل. يعني إلا خلينا الحديد مثلا في الهواء خصوصا الهواء الرطب واحد المدة راه غادي نلقى انه داك الحديد كامل تحول للصدى. Donc pour protéger le fer contre la corrosion en utilisant une couche imperméable à l'air comme la peinture ou bien on le mélange avec du nickel وكنحصلوا على ما يسمى بالأشبه les alliages qui donnent يعني بحال les aciers inoxydables اللي هي inox. راح تشوفوها كاينين في المواس كاينين في المعلقات inox. ça veut dire إلا جينا كملناها هي inoxydable. اوكسيدابل يعني قابل للتأكسد، انوكسيدابل غير قابل للتأكسد. ça veut dire انه ما كيأثرش عليه الاكسجين انوكسيدابل، يعني ما كيتكونش لينا لا غوي. فوالا دونك هنا باش نحميو هذا الحديد لو فير يعني كنستعملو واحد الطبقة غير منفذة للهواء اللي هي بحال مثلا داكشي اش كنصبغو الحديد ولا كنخلطوه مع شي فيليزات يعني دي زوطخ ميتون باش نحصلوا على لي زالياج كيكونوا كي سون دي ميلانج يعني ان ميلانج كيعطينا لي زاسيي الفولات زاسيي انوكسيدابل.
دابا غادي نهضروا على l'oxydation d'aluminium. L'oxydation d'aluminium, شنو هو الفرق بينه وبين l'oxydation de fer. L'oxydation d'aluminium هو مثلا l'oxydation الا خدينا الالومنيوم، شنو هو الفرق الا خدينا الالومنيوم اللي كنشريو مثلا شي اواني جداد من الالومنيوم كيكون فيه داك لو بغيون ولا داك ليكلا يعني داك اللمعان الالومنيوم، كي مع المده ديال الاستعمال كتمشي هاد ليكلا كيمشي هاد اللمعان، وخصنا عاوتاني نحكوه الى اخره باش يرجع كما كان. Donc les conditions de formation de l'alumine هنا كنقولوا لا غوي بالنسبه للفير، وهنا كنقولوا l'alumine يعني واحد الطبقه كتظهر على الالومنيوم وكيمشي ليه هاد اللمعان، ديك الطبقه كتولي كتكون رماديه اللون، كيمشي هاد اللون هذا يعني هذاك اللمعان كيمشي كيتسمى l'alumine. Les conditions يعني les mêmes conditions de l'oxydation du fer, donc l'air et l'eau, ça veut dire l'air. L'alumine, اش كيتسمى يعني le nom scientifique كيتسمى oxyde d'aluminium. او la formule chimique ديالو يعني بحال هادي، غير حنا كنحيدو Fe وكنديرو Al يعني Al2O3. Le bilan de cette réaction donc c'est la même équation، غير هنا كنديرو كنحيدو Fe وكنديرو Al. Donc 2Al plus 3O2 كتعطينا 4Al2O3. شنو هو الفرق دابا بين لاغوي اللي هو الصدى وبين الالومين اللي هي ديك الطبقه اللي كطر على الالومنيوم؟ شنو هو الفرق؟ ان الالومين est une couche non poreuse imperméable à l'air et l'eau, donc elle protège l'aluminium contre la corrosion. يعني هاد الطبقه اللي كطر على الالومنيوم هي كتعاونو ولا كتساعدو انه باش يحمي يعني لا كوريزيون سا فو التآكل، يعني يكون كونتر لا كوريزيون يعني تحميه من التآكل. دونك هاد الطبقه ديال الالومنيوم هي ديال الالومين ولا اوكسيد دالومنيوم بحال هي واحد الطبقه غير مساميه وغير منفذه للهواء والماء، تحمي الالومنيوم من التآكل. يعني شنو هو اللي كيوقع على الالومنيوم؟ انه غير كيمشي ليه داك اللمعان، اما داك ليكلا صافي. يعني حنا الا بغينا نرجعو كنحكو دونك الفو بولير l'aluminium pour retrouver يعني sans éclat، يعني هنا كنحكوه وكيرجع كما كان. يعني هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس هذا، يعني اللي خاصكم تعقلوا عليه لي كونديسيون وتعرفوا ليكواسيون وتعرفوا الفرق بين لاغوي و l'alumine وكيفاش نحميو لو فير كونتر لا كوريزيون اللي هو التآكل. لا كوريزيون التآكل يعني الا خلينا الحديد مع المده غادي يتآكل الا ما درنا ليه، الا ما صبغناه ولا شي حاجه اخرى، الا ما درناش ليه يعني اون كوش امبيرميابل على. بالنسبه للالومنيوم غير الفرق انه حتى هو السوكسيد بحال الحديد، غير هنا كدير واحد الطبقه، ديك الطبقه اللي هي كتسمى الالومين كتخليه انه كتحميه من التآكل، كتحميه من يعني سو بروتيج ولا بروتيج كونتر لا كوريزيون.